20/2. خنازير الشغب تتقدم أمام الصفات وتدفع بالمتظاهرين إلى الخلف. زين، هذا الصغير انضرب بالبمبكشين، انضرب بإيده الطفل هذا بالطشاريات. رجعوا إلى الرمي بالطشاريات والكسريات، وأيضا رجعت الإصابات نفس الحالة. هسه الساعة 3:30 الظهر.